بسم الله الرحمن الرحیم. الهی عظم البلا و برهم خفا و انکشف القطار وانقطع الرجاء وضاقت الأرض ومنعت السماء وأنت المستعان وإليك المشتكى وعليك المغفل في الشدة والرخاء. اللهم صل على محمد وآل محمد أولي الأمر الذين فرضت علينا طاعتهم وعرفتنا بذلك منزلتهم ففرج عنا بحقهم فرجا عاجلا قريبا شلم البصر أو يا محمد يا علي يا علي يا محمد اكفياني فإنكم كافيون وانصروني فإنكم ناصرون يا مولاي يا صاحب الزمان الغوث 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 أدركني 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 الصائم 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 العجل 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 يا أرحم الراحمين بحق محمد وآله